اليوم قبل كل شيء اضغط لايك. راح اعرفكم على انواع الحياية، وهي حياية ما مطروقة بالعالم كله. حياية تختلف عن حياية اللي هي هسه حاليا تلقاها بالزرع او تلقاها في احد غابات الامازون. هذه حياية تسكن المنازل، بس شنو هاي الحياية على هيئة بشر. هاي الحياة ما تحب الخير البشر، حتى لأهلها، إذا هي ويا أهلها هاي الحياة أو يا أبوها وأمها أو يا قرايبها أو يا زوجها، هاي الحياة ما تحب الخير لحد نهاية، بحيث أول ما تشوف البشر تقوم تدبسب، لو تقوم تسوي مثلا أشياء غير عقلانية. هاي بها تلقاها حالة نفسانية أو هستيريا أو جن متلبس بالدماغ. فهاي الحياة تلقاها يعني بكل منزل، فخليها سكتة ما نريد نحكي. بهاي الحالة شلون تقضون على هاي الحياة السامة اللي تسكن كل المنازل؟ تجاهلها، كل ما تجاهلتها تظل تتبع بص بالقاع، تبعص روحها، تموت موت. والله يلعن كل حية وكل دجال وكل فتان وكل واحد يسوي فتنة وكل واحد يسوي شبثة، كل واحد يحكي الظهر إن شاء الله. الله لا يفقه. مع احترامي لكم، والحياة هواي كثر انواع. صلوا على النبي، اللهم صل على محمد، ولايك حتى يوصل للحياة، لايك.